السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا هذا محرك الجراتوار كات كات. دوميل دوز دوميل طريز هذا وكل يركبوا بعضهم موتور أبوان سارق مش كما موتور الدالفي. عندنا الأربعة كامل تاعها. عندنا هذا المكبس تاعها بيسطو. عندنا هذا الفربلوكا وعندنا هذه البوم تاع الزيت. عندنا هذا هو الدوزير. هذا ما فيها الجراتوار كات كات كيلاس. هذا هنا القرشوية تاعها تاع البلوك. عندنا هذا هو الشارتير تاعها. هذا فيها الجراتوار كات كات موتور دو بواشنج. عندنا هذه الباطة تاعها. عندنا هنا السيرفو. هذه لابوم الدوفراء. هذا السيرفو. ويعني ان شاء الله كي نوضوه انا نزيدو نعملو كما عليه فيديو. وعندنا هذا الكمبريسور تاع الفراء تاع البراد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانا كي نوضوه نعاودو كما عليه فيديو.